سنة محبة وسلام على كل العراقيين وين ما كانوا. شنو امنياتك بعام 2011؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء اتمنى انه يعم الخير هذا العالم كله، وخاصة بلدنا العراق، انه يرجع الامن والامان وذيك الالفة الحلوة اللي صراحة افتقدناها. يعني ما ادري شو اقول، ما ادري يعني شو احكي وشو اوصف انه بهذا اليوم. يعني نتمنى عام جديد وعام خير على كل العالم وخاصة العراق. تحب تبعث امنياتك الى اهلك ناسك داخل العراق وتعيدهم بمناسبة حلول السنة الجديدة 2011؟ الصراحة انا كلش مشتاق لهم ونفسي انه اشوفهم وارجع لهم. يعني اتمنى انه اسلم عليهم ويشوفوني واشوفهم واقعد يمهم ولو دقيقة واحدة. كل عام وانتم بخير، سنة 2011 ان شاء الله سنة حب وسلام وعافية على كل العراقيين وايضا على جاليتنا العراقية المتواجدة في الولايات المتحدة الامريكية. شنو امنياتك بعام 2011؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أهنئ الشعب العراقي بالسنة الجديدة، وإن شاء الله تمر عليها بخير وسلام وأحسن من السنين اللي فاتت، ونعايد أهلنا بالعراق وأصدقائنا وأقربائنا وإن شاء الله بخير. وأهنئ قناة الفيحاء أيضا في هذه المناسبة إن شاء الله. تبعث بأمنيات خير ومحبة وسلام لأهلك وناسك بمناسبة حلول عام 2011؟ اي طبعا اكيد، بمناسبة الحلول 2011 اهنئ كل عراقي وكل عراقي ان شاء الله في هذا العام الجديد. هذا اليوم في ولاية نيويورك وفي مدينة منهاتن شاهدنا أكثر من 2 مليون شخص حضروا إلى هذا المكان لاستقبال سنة 2011، ونتمنى تكون سنة 2011 سنة حب وسلام وخير إلى جميع أنحاء العالم وبالتحديد إلى عراقنا الحبيب. شنو أمنياتك بهذه السنة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نرحب قناة الفيحاء الفضائية في نيويورك، وأتمنى يكون هذا السنة 2011 سنة خير على العراقيين عامة، ونتمنى إن شاء الله العراق يكون ينهض يعني أحسن وأحسن. زين، وأتمنى لكل الطلاب الموجودين في نيويورك وفي جميع الولايات المتحدة إن شاء الله ياخذون ال master degree والدكتوراه ويرجعون لعراقنا حتى نخدم عراقنا بأفضل طريقة يعني إن شاء الله. هنا طالب، وين تدرس؟ أدرس في ولاية كونيتيكت، جامعة بريدجبورت. تدرس؟ أدرس master degree في biomedical engineering، طب الحياتي. نتمنى لك التوفيق ونتمنى أن تاخذ أعلى شهادة وترجع تخدم بلدنا الحبيب العراق. أريد أعرف من أي مدينة أنت؟ أنا من شمال العراق، منطقة كويسنجق، يعني تابعة لأربيل. زين، وأبعث تحياتي وأشواقي للأهل والأقربائنا بصورة عامة في العراق. نتمنى لك الخير وتحياتنا إلى أهالي مدينتك، وإن شاء الله يعم الأمان والسلام والخير إلى عراقنا الحبيب. تبعث سلام خاص وأمنية خاصة لأحد من أقاربك داخل العراق؟ والله أكيد، أول شيء أبعث سلامي وتحياتي إلى بلدي، وأولا إلى عائلتي، أمي عزيزة وأبوي العزيز وأخواني وأخواتي، وأختي أهم شيء لأستراليا، هي عايشة في أستراليا، وجميع الأهل والأقارب يعني. في هذا التجمع الكبير اللي شاهدناه هذا اليوم في نيويورك، أكثر من 2 مليون شخص يستقبلون عام 2011، شنو أمنياتك العام 2011 للعراقيين بالتحديد؟ كل عام وانتم بخير، صحة وسلامة على الشعب العراقي داخل العراق وخارج العراق. نتمنى الخير إن شاء الله للعراق، ونعود البلد ونشوفهم مرتاحين أهلنا، نتمنى هاي الأمنية. من يا مدينة بالعراق؟ من الناصرية. الله الله على أهل الناصرية، احكي لي شوية عن الناصرية وشلون خابرت أهلك، خابرت أصدقائك، عيدتهم مناسبة العيد حلول السنة الجديدة؟ لا والله بعد نتمنى لهم السعادة والخير والسلامة للأهل، تحياتنا لهم، للأصدقاء، كافة الإخوان. هذا التجمع الكبير اللي شاهدناه في نيويورك، أكثر من 1 مليون شخص هم يستقبلون عام 2011، وأيضا هناك احتفالية كبيرة استقبلنا بها عام 2011، شنو أمنياتك للعراقيين بهاي السنة؟ أكيد إن شاء الله تكون سنة خير وسلام ومحبة على كل العراقيين. أول شيء كل عام وأنتم بألف خير، وأتمنى الشعب العراقي إن شاء الله سنة بخير والسعادة وتحقيق كل الأماني، وإن شاء الله ما يشوف أي شر. وهذا التجمع احنا العراقيين تجمعنا هنا بنيويورك، وتجمعنا الشباب العراقيين كلنا هنا. فرحانين الحمد لله والشكر، واتمنى كل الشعب العراقي هم يفرح السنة الجديدة ان شاء الله هم يفرح ان شاء الله. سنة حب، سعادة وأمل على كل العراقيين وجاليتنا المتواجدة هنا في أمريكا وفي أي مكان بالعالم، وأيضا العراقيين داخل العراق. هذا اليوم التجمع الكبير اللي شاهدناه، أكثر من مليونين شخص يحتفل باستقبال السنة الجديدة سنة 2011. شنو أمنياتك بهذه السنة للعراقيين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله أتمنى للعراق، للشعب العراقي، الأمان والسلام والعيش بمحبة وتعاون لكل العراقيين. من يا مدينة بالعراق؟ أنا من كركوك. الله الله على كركوك. شوي احكي لنا على مدينتك وأهلك وناسك وأصدقائك. والله حقيقة مدينتي تجمع ثلاث قوميات اللي هي العرب والتركمان والأكراد، وهم يعيشون بتآلف ومحبة وسلام دائم إن شاء الله. هنا ساكن بنيويورك، لو جاي هنا تحتفل بهاي السنة؟ العفو، جاي بس للاحتفال. بأي ولاية ساكن؟ في ولاية كونيتيكت. معلش تدرس؟ إيه نعم. وين تدرس؟ في University of Bridgeport، جامعة بريدجبورت. ان شاء الله تحصلون على شهادات وترجعون تخدمون بلدنا العراق بشهاداتكم اللي حصلتم عليها من هنا من امريكا. شنو تحب تقدم امنية لشخص تحبه داخل العراق بمناسبة عام 2011؟ والله احب اسلم على اهلي وخوالي وعمامي الموجودين في مدينة البصرة، واقول لهم كل سنة وانتم بالف خير، وان شاء الله تنعاد عليكم بالصحة والعافية والامان والسلام. ان شاء الله سنة حب وسلام ومحبه على كل قلوب العراقيين، وبالذات على اهالينا الطيبين بمدينة البصره، محافظة البصره. ان شاء الله، وان شاء الله تنعاد عليكم وعلى قناة الفيحاء بالخير والمحبة. ليلة عيد، ليلة عيد، الليلة ليلة عيد، فيني وناس صوت جراس عم.